الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا في بلد رسولك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنا أسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا أسألك الجنة الفردوس. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك. اللهم انصر المسلمين والمسلمات. اللهم انصر المسلمين في كشمير. اللهم انصر المسلمين في كشمير. اللهم انصر المسلمين في برما. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كشمير. اللهم انصر المسلمين
في كشمير. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر المجاهدين في باكستان. اللهم انصر المسلمين في باكستان. اللهم احفظنا حافظ محمد سعيد. اللهم احفظناها في باكستان. اللهم احفظناها في باكستان. اللهم احفظناها في علماء المسلمين. اللهم احفظناها في علماء المسلمين. اللهم احفظناها في باكستان. اللهم احفظناها حافظ محمد سعيد. اللهم احفظناها حافظ محمد سعيد. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم تقبل منا زكاتنا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم تقبل منا زكاتنا. اللهم تقبل منا جهادنا. اللهم تقبل منا شهداءنا. اللهم تقبل منا شهداءنا. اللهم تقبل منا صلاتنا. اللهم تقبل منا دعاءنا. اللهم تقبل منا صلواتنا. اللهم تقبل منا شهداءنا. اللهم تقبل منا صلواتنا. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا في بلد رسولك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. ربنا أرنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك. إنه لا يضل من واليت
ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصلى الله على النبي الله